السلام عليكم، مرحبا بكم في قناتكم الحياة مدرسة مع أم محمد. إن شاء الله نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وتكونوا دائما بصحة جيدة إن شاء الله. اليوم كيف ما كتلاحظوا معايا في العنوان أو لو تيتر ديال هذا الفيديو هذا هو عبارة على دي زيكزارسيس أو تمارين في اللغة الفرنسية. دونك غنشوفوا تمارين على لو سوجي. اون ديجا في دي واحد لا لوسون على لو سوجي اللي هو الفاعل، وعلى لي فيرب عندنا فقط شي تمارين خفاف ظراف ان شاء الله اللي غادي نتمنى انهم ينالوا الاعجاب ديالكم. اذا ان شاء الله على بركه الله نبداو بالتمرين الاول. دونك لو بروميير اكزرسيس شنو كيقول لنا، شنو هو المطلوب منا نديرو؟ عندنا السؤال هو souligne le sujet dans les phrases suivantes. يعني خصنا نسولينيو ولا نديرو يعني سطر تحت مناش لو سوجي دون لي فراز سويفونت، في هاد لي فراز اللي عندنا هنايا. دونك هنا عندنا 3 فراز. لا بروميير فراز كتقول لنا لو بوتي enfant est malade. لو بوتي enfant est malade، الطفل الصغير يعني مريض، هذا بالنسبه للترجمه ديالها. لو garçon ne pleure pas. le garçon ne pleure pas يعني الولد لا يبكي. ne pleure pas. tous mes papiers sont organisés. tous mes papiers sont organisés يعني جميع الأوراق ديالي مرتبة. sont organisés. d'accord. دونك هادو هما لي 3 فراز. ودائما إلا بغينا نعرفوا لو سوجي في اون فراز اشنو كنردوا البال، لاش كنردوا البال؟ كنشوفوا بعدا لو فيرب فين كاين، عاد كنقدروا نيدونتيفيو او اننا يعني ايدونتيفيو لو سوجي. يعني لو فيرب كيكون عندنا هو داك لو سيني ولا لانديس اللي كيقدر يوري لينا فين هو لو سوجي. داكوغ. اذا غنعطيكم مهله من التفكير، اولا الا بغيتوا يعني تجاوبوا على هذه الاسئله تقدروا توقفوا الفيديو باش انا ما نطولش عليكم الفيديو. كنحاول ما امكن ما نطولش الفيديو. دونك هذا هو لو بروميير اكزرسيس. داكوغ. هذا هو يكون هو لو بروميير اكزرسيس. خاصكم تسولينيو ليا، vous devez souligner le sujet. واش هو هذا، واش هو هذا، واش هو هذا، نتوما خاصكم تسطروا عليه. داكوغ. دابا غادي نمروا للدوزيام اكزرسيس. دونك شي يقول لنا هذا الاكزرسيس هذا؟ الاكزرسيس كيقول لنا souligne le sujet dans ce texte. دونك عندنا واحد لو تكست هنا كيف ما كتلاحظوا معايا، وانايا بالعاني في هذا لو تكست هذا كتبت لي فيرب اولا يعني لي فيرب درتهم بلون مغاير باش دغيا تقدروا تيدونتيفيو لو سوجي، باش تعرفوا لو سوجي دغيا. داكوغ. دونك هنا نقراو ensemble. Alice se réveille à 7 heures. Alice يعني شي بنت سميتها أليس كتفيق مع 7. Elle se lève. Elle se lève يعني نوض. s'habille كتلبس حوايجها. et sa maman prépare son petit déjeuner. الأم ديالها prépare كتوجد. شنو كتوجد؟ son petit déjeuner. كتوجد ليها هي يعني لبنتها الأليس كتوجد ليها الفطور ديالها. داكوغ. Le papa de Léa conduit Alice à l'école. Le papa de Léa اللي هو الأب ديال ليا ديال شي دري، conduit هو اللي كيدي شكون؟ il conduit Alice à l'école. شنو هي conduit؟ conduit c'est le verbe conduire. d'accord. c'est le verbe conduire ياك. وهذا لو فيرب كي هو يعني انه كيدي غيدي اليس على ليكول. كوندوير كنستعملوها سورتو فاش كنبغيو يعني سياقه شي حاجه، سياقه الطوموبيل. داكوغ. دونك لو بابا دو ليا كوندوي اليس على ليكول يعني هو داها للمدرسه. دون لا كور يعني لا كور ديال المدرسه. دون لا كور تو لي زامي جو او بالون. داكوغ. دون لا كور ديال ليكول تو لي زامي جو au ballon كيلعبوا بالكرة. Donc je répète la lecture du texte. وانتوما في بالكم ولا تاخذوا ورقة وستيلو وتسطروا على لو سوجي. واش هو هذا، واش هو هذا. داكوغ. دونك je répète la lecture وتبقاو محتفظين بهذا باش نديروا لا كوريكسيون نشوفوا. داكوغ. نبداو على بركة الله. أليس
se réveille à 7 heures. Elle se lève, s'habille et sa maman prépare son petit déjeuner. التسميح هذا حتى هو خصني نكتبو بالاحمر باللون مغاير هذا لو فيرب هذا داكوغ هذا حتى هو سي ان فيرب سي لو فيرب بريباري ديال premier groupe. Le papa de Léa conduit Alice à l'école. Dans la cour, tous les amis jouent au ballon. D'accord? إذا دابا نمروا للتمرين الثالث. التمرين الثالث اشنو كيقول لنا؟ شنو هو المطلوب؟ المطلوب هو complète يعني كمل أكمل et recopie la phrase en ajoutant la terminaison au verbe. دونك هنا كيف ما كتلاحظوا معايا ها هما لي فيرب عندي هنايا داكوغ وهاد لي فيرب ما عندهمش لا تيرمينيزون ديالهم يعني الكماله ديالهم لا تيرمينيزون داكوغ. وكيفاش حنا غنعرفوا لا تيرمينيزون ديال لو فيرب؟ من خلال لو سوجي داكوغ. دونك كتشوفوا لو سوجي كي داير واش يعني يعني بلوريال ولا سينغوليي بلوريال اللي هي بزاف ولا سينغوليي ومن خلال لو سوجي كنقدروا نكملوا نديروا لا تيرمينيزون كوريكت كنديروا التكميله اللي هي كوريكت اللي هي صحيحه حيت لو فيرب ou le sujet qui s'accorde en genre et en nombre. D'accord? يعني ديما هاد القضيه نردوا ليها البال. دونك هنا عندنا لو فيرب ramasser. هذا سي ان فيرب دو بروميير جروب. لو فيرب terminer er في الاخر كنهضر لكم دابا على l'infinitif. C'est un verbe du premier groupe. Demander, la même chose, c'est un verbe du premier groupe. Le verbe utiliser, c'est un verbe du premier groupe. D'accord? إذا هنا غنردوا البال عندنا كامي غاماس دونك غادي فقط واش غنديروا او ولا او ان تي. داكوغ دونك انا حددت لكم سواء غنديروا او ولا او ان تي دونك على حسب كلشي على حسب لو سوجي اللي عندنا. دونك كامي غاماس لي كايي كامي كتجمع لي كايي كامي سميت دريه. لي في تيرمين لور ديسان داكوغ لي في دريات كملوا الرسومات ديالهم. Tom demande de l'aide. Tom كيطلب المساعدة demande de l'aide. Tom utilise un ciseau pour découper la feuille. Tom يستعمل le ciseau اللي هو المقص pour découper la feuille. D'accord? إذا هنا نردوا البال مزيان نردوا البال ونعرفوا باش غادي نكملوا واش ب او ولا او ان تي يعني كلشي على حسب لو سوجي اللي عندنا هنايا باش نكملوا لي فيرب ديالنا واش او ولا او ان تي باش نديروا لا تيرمينيزون اللي غتكون صحيحه كوريكت. نمشيو لهاد ليكزارسيس حتى هو قالوا لينا هنايا كومبليت اي ريكوبيل سي فراز افيك لو سوجي كي كونفيان. دونك هنا عندنا واحد المجموعه ديال لي فراز وهنا عندنا فوالا ها هما لي سوجي عندنا هنايا عندنا ما سور مون ميتر les élèves l'infirmière. D'accord? هنا عندنا دونك هنا فين غنحطو هنايا لو سوجي كي كونفيان يعني المناسب هو اللي غادي نحطو هنا ولكن خصنا نعرفو ضروري المعنى ديال لا فراز. Lis une histoire à toute la classe. Lis le verbe lire يتقرا lis une histoire اللي هي قصة à toute la classe الكلاس كاملة. La classe هي القسم بأكمله. D'accord? Travaille sur des ordinateurs. Travaille sur des ordinateurs. كيخدموا في البيسيات les ordinateurs. A oublié ses affaires pour le sport. A oublié ses affaires pour le sport. نسات يعني les affaires ديالها sport. Me donne du sirop عطاتني السيرو car j'ai mal à la gorge لأن كيضرني la gorge ديالي الحلق ديالي. Me donne du sirop car j'ai mal à la gorge. D'accord? عندنا هنا ما سور الأخت ديالي mon maître الأستاذ ديالي les élèves التلاميذ l'infirmière اللي هي الفرملية. D'accord? إذن هنا خصنا
نديرو لو سوجي كي كونفيان، لان هنا حنا نو سوم انتريسي هنايا في المعنى، يكون المعنى هو مواتي لا فراز اللي عندنا هنا. داكوغ. اذا مهم اذا ما بقاش لكم الوقت يعني فقط وقفوا الفيديو وديروا ليكزارسيس. داكوغ. ما كنبغيش نطول عليكم. دابا نمشيو لا كوريكسيون، غنمشيو لا كوريكسيون وغادي نشوفوا شحال من يعني اغلاط نتوما درتو. غتكتبوا لي في لي كومونتير الاغلاط اللي عندكم او تكتبوا لي الاجوبه الصحيحه اللي عندكم. فوالا. دونك السؤال الاول كيقول لنا خصكم تسطروا على لي سوجي. فوالا. الا بغينا نسطروا، الا بغينا نعرفوا لو سوجي ديال اون فراز، كيفاش غادي نعرفوا لو سوجي ديال اون فراز؟ ديما كنردوا البال لو فيرب. لو فيرب عندنا هو داك لانديس، هو اللي كيورينا فين هو لو سوجي. فاش كنشوفوا لو فيرب كنعرفوا كاع داكشي اللي قبل كيتسمى لو سوجي. لو سوجي يقدر يكون ان جروب نومينال، يقدر يكون شحال من حاجه. برونون بيرسونيل. داكوغ. ها هو لو بوتي enfant est malade. le petit enfant. donc le petit enfant كلها كتسمى سوجي. le garçon حتى هو سوجي. tous mes papiers حتى هي سوجي ديال لا فراز. التمرين الثاني حتى هي عندنا on doit souligner les voilà les sujets. voilà Alice عندنا هو السوجي ديال هاد لا بروميير فراز. voilà le verbe se réveille. voilà هذا le verbe سميتو le verbe se réveiller في l'infinitif. voilà عندنا Alice elle. voilà deuxième sujet هو elle se lève s'habille donc elle. et sa maman prépare son petit déjeuner. donc هو le verbe préparer قبل منه عندنا le sujet اللي هي sa maman. le papa de Léa conduit. donc voilà عندنا لو فيرب هنا. اذا داكشي اللي قبل منه سي لو سوجي ديال لا فراز. لو سوجي راه مهم، الا ما كانش لو سوجي راه لا فراز ما كيكون عندها حتى معنى. donc le papa de Léa هو لو سوجي. conduit Alice à l'école. dans la cour tous les amis jouent au ballon. voilà donc tous les amis كلهم يعني كاع لي زامي ديال لي زامي او الاصدقاء كيلعبوا او بالون. دونك تو لي زامي هنا هو لو سوجي ديال لا فراز. داكوغ. هنا ردوا اسمحوا لي بزاف، هنايا هنا ما عندناش اس، فقط غلط. هنا ما كايناش اس. لا كور كتكتب او يو ار، هنا الاس ما كايناش. داكوغ. دونك سمحوا لي بزاف. دونك فوالا بالنسبه لا كوريكسيون ديال هاد الترويزيام اكزرسيس. دونك هنا قلنا هنا ما كانش عندنا لا تيرمينيزون، كاع ما كانت عندنا، وهنا درنا لا تيرمينيزون. ولا عندنا كامي غاماس لي كايي. علاش درنا غاماس افيك او؟ حيتاش كامي سينغوليي وحده. داكوغ. دونك وحده سينغوليي، وفي السينغوليي كنديرو فقط او. داكوغ. كنديرو الاو. لي في تيرمين لور ديسان. دونك لي في شحال بزاف البنات. دونك هذه راه نقدروا نعوضوها ب ال افيك اس. داكوغ. دونك لو فيرب تيرميني غادي نساليوه ب او ان تي. توم دوموند دو ليد. دونك توم راه واحد، كنقدروا نعوضوه ب il باش نعرفوا اش من تيرمينيزون غنديروا لا تيرمينيزون اللي هي او. عاوتاني توم لو فيرب اوتيليزي غنستعملوا او لانه توم سي يعني سينغوليي. دونك غادي نستعملوا او، نقدروا نعوضوه ب il. اوكي. اذا هاد ليكزارسيس الاخراني هنا قلنا خصنا اون دو ميتر لو سوجي كونفونابل في لا فراز بور فورمي، يعني يكون عندنا بور فورمي لو سونس اديكوا. دونك مون ميتر لي اون هيستوار ا توت لا كلاس. لو ميتر هو الاستاذ قرا واحد القصه لا كلاس كامله. لي زيليف ترافاي سور دي اورديناتور، يعني التلاميذ كيخدموا في البيسيات اولا في لي اورديناتور الحواسب. Ma sœur a oublié ses affaires pour le sport. يعني الأخت ديالي نسات لي زافير ديال pour le sport. L'infirmière me donne du sirop car j'ai mal à la gorge. الانفرمية عطاتني لو سيرو حيتاش مرضت في لاغور، عندي الصداع في لاغورج ديالي. داكوغ. اذا فوالا هذا هو بالنسبه للدرس ديالنا اليوم. كان عباره على دي زيكزارسيس. نتمنى تكونوا انكم استفدتوا معنا وانكم يعني كتفهموا الدروس وكتحاولوا تبراتيكيو هاد الدروس من خلال هاد لي زيكزارسيس اللي كنديرو هنايا. كنشكركم بزاف دائما على الدعوات ديالكم وعلى الحب ديالكم اللي كتعبروا به علينا في كومونتير. وان شاء الله نعطيكم موعد في الحصه الماجيه ان شاء الله مع درس جديد، هذه المره في اللغه الفرنسيه ان شاء الله.
دمتم في رعاية الله وحفظه، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.